بدي اكتب اسم بلادي على الشمس اللي ما بتغيب، لا مالي ولا ولادي، على حبك ما في حبيب. مبروك لوطني سوريا ولادتها الجديدة، ولحتى نضل نحتفل بهذه المناسبة كل عام لازم نبقى ايد وحدة بكل طوائفنا وانتماءاتنا السياسية، نكون طائفتنا الوحيدة هي سوريا، ونغني مثل ما كنا نغني نحن وأطفال: موطني موطني. على فكرة هاي هو البيان الوحيد الصادر عني بهذه المناسبة. ولك مشان شو بدنا نضحي وكرمال مين بدنا نموت؟ كرمال الأرض، كرمال الوطن. ولك أي أرض؟ شو بتسوى الأرض بلا الإنسان المواطن اللي فوقها؟ والمواطن، المواطن بده شي على أرضه ليدافع عنه. عطينا هالشي. عن شو بدك يانا ندافع؟ بدك يانا ندافع عن الحبوس اللي صارت أكثر من المدارس؟ في شي سجين ما لقوا له سجن ينام فيه، بس في 1000 طفل ملقوحين بالشوارع بلا مدارس يا مختار. المواطن بدافع عن الفرح والمدارس، ما بدافع عن البكا والحبوس. ما بقى بيتمنا غير كلمة بدنا نعيش. وعاشت سوريا حرة أبية.